السلام، اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ومرحبا بكم معنا فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا مباشرة معكم مرجان باش نشوفوا les soldes والتخفيضات اللي داير مرجان بمناسبة الاسبوع. خليكم مع الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا التخفيضات. وبالجديد ديال اليوم البنات كاين عندنا هذا ال pack ديال الكيسان اللي كيجيو لهاد الزواقه هذه، تقريبا راه فيهم 3 ولا 4 ديال الشكيلات. كاين هاد الذهبي هذا، كاين كذلك حتى في هذا الشكل هذا في الفضي البنات. يعني بالنسبة للزواقات راه كيجيو فيها 4 ديال الزواقات ولا 3 كيف قلت لكم. هذه الزواقه الثانية، يعني pack كيجي فيه 6 ديال الكيسان ديال الاتاي كيف ما كتشوفوا. هادو هما الشكيلات اللي فيهم، والثمن ديالهم راه كيبقى ب 40 درهم. وجابوا كذلك البنات حتى هاد لاطات هادو حتى هما يلاه جابوهم جديد هكا في مرجان. بالنسبة هكا كديري فيهم البيتزا، لاطات خاصين غير بالبيتزا هادو، صراحة زوينين وعمليين في نفس الوقت، وراه من الحجم كبير يعني كبارين بزاف، والثمن ديالهم راه كيبقى ب 45 درهم كيف ما كتشوفوا في الصورة. ولا وصلتي بالفيديو حتى لهنايا ما تنساوش عافاكم اللايكات ديالكم وديروا متابعه للقناة باش يبقى يوصلكم دائما الجديد. ومن بين التخفيضات ديال اليوم كاين كذلك البنات حتى هاد الجهة هذه خاصة غير بالتخفيضات، يعني دايرين تقريبا فيه ناقص 50% هاد ال pack هذا. كاين عندنا هاد المقيلات اللي شفتو في الاول، كاين كذلك البنات حتى هاد les moules هادو ديال الفران، وكاينه حتى هاد الكاسرونه هادي صراحة فنين بزاف. هادو لقيت الناس بزاف اللي خدام منهم، يعني كلشي طاروا بهم. والثمن ديال هادو راه كاملين، يعني كل وحده الثمن ديالها راه كيبقى ب 50 درهم. وكاين تخفيض اللي مهم بزاف البنات في هذا ال air fryer هذه تاع la marque دوتشمان اللي كتجي هكا، كيجيو فيها جوج جهات. يعني صراحة هذه راه فيها واحد الثمن اللي مناسب بزاف البنات، و la marque ديال دوتشمان يعني راه غنية عن التعريف معروفة، والثمن ديالها من بعد التخفيض كيف ما كتشوفوا راه كيبقى ب 1000 درهم. وكاين كذلك البنات حتى هذا الفرن، هذا الفرن الكهربائي نتاع la marque مولينيكس، هذا هو الشكل ديالو من الداخل، كتجي فيه هكا الشبيكه ديالو، كتجي معاه كذلك حتى اللاطه. هذا هو الشكل ديالو البنات. صراحة la marque مولينيكس يعني راها غنية عن التعريف بلا ما نهضروا عليها. حتى هو صراحة دايرين فيه ثمن اللي مناسب بزاف، من بعد التخفيض راه كيبقى الثمن ديالو ب 1000 درهم. ومن بين التخفيضات كاين كذلك البنات حتى هذا ال pack هذا ديال كيجي فيه pack جوج فيه جوج مقلات، المقله الكبيرة راه فيها 26 سنتيم، وبالنسبة للمقله الصغيرة راه كيجي فيها 16 سنتيم. هذا هو الشكل ديالهم البنات من الداخل، والثمن ديالها من بعد التخفيض راه كيبقاو 80 درهم كيف ما كتشوفوا في الصورة. راه هادو البنات كانوا كيديروا قبل 130 درهم، يعني الصراحة راه دايرين فيهم تقريبا اكثر من 50% نتاع التخفيض. هذا هو الشكل ديال المقيله الصغيرة اللي كتجي معاها لداخل. وكاين كذلك البنات حتى هاد les bols هادو راه كانوا عارفين يعني هكا في رمضان نحتاجو بالنسبة هكا les salades ولا حتى ال fruits، وما شاء الله راه ثقالين بزاف يعني ما تخافوش منهم، والثمن ديالهم راه كيبقى ب 45 درهم. وجبت لكم كذلك البنات حتى هذا ال pack نتاع الكاسرونات ديال inox اللي كندير واحد الضجة كبيرة الصراحة بزاف، اللي كنت شفت ما كيهضروا عليه وخداو منه. راه ال qualité ديالو راه زوينة بزاف البنات، والكاسرونات تبارك الله راه ثقالين، ماشي من الكاسرونات الخفاف يعني inox راكم عارفين. والثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا راه كيبقى ب 449 درهم. وكاين كذلك حتى هذا ال pack ديال البلاطويات البنات اللي كيجي فيه جوج بلاطويات، كيجي بلاطو كبير مع بلاطو متوسط هكا، راه متوفرين فيه تقريبا 5 ديال الشكل ديال عفوا ديال اللوينات هكا، هادو هما الالوان اللي فيه، والثمن ديالهم راه كيبقى 30 درهم البنات. وكاين كذلك البنات حتى هاد الكوكوطه ديال تاع الكرانيت محبوبه الصراحة، هذه راه كنت شاكسه معكم في الفيديو السابق وبزاف اللي شكروها اللي كانوا خداو منها، صراحة غزاله ما شاء الله راه ثقيلة زوينة بزاف، يعني الحاجة ديال الكرانيت راه كتكون معروفة. هذا هو الشكل ديالها البنات من الداخل. وبالنسبة للعبار راه كتهز 6 لتر هذه، صراحة الشكل ديالها جاي زوين بزاف، والثمن ديالها كيبقى ب 650 درهم البنات. وكاين كذلك تخفيض اللي مهم في هاد الكرات ديال الفرماج البنات تاع la marque الفايز، راه فيها 900 غرام يعني قريبه كيلو، والثمن ديال هاد الكرات الفرماج راه كيبقى ب 71 درهم البنات. وكاين كذلك حتى هاد الكرات ديال الفرماج نتاع la marque ايضا، حتى هي راه تقريبا فيها كيلو البنات كيف ما كتشوفوا، هذا هو العبار ديالها، والثمن ديالهم راه كيبقى ب 90 درهم. يعني اللي خدام وجرب قبل الفرق بيناتهم بجوج يخلينا الراي ديالو في التعليق، الله يجازيكم بالخير البنات. وكاين كذلك حتى هاد الطاسه ديال الجبن اللي كنت شاركتها معكم حتى هي في الفيديوهات السابقة تاع la marque الخيرات، راه كيبقى ب 40 درهم.